30 ثانية تخلص هدول الغرضين. شو طلع لك؟ بعدين باللعب بدها تركيز. شو هالغيث هاد؟ ها كيفك؟ عرفنا عن اسمها؟ اسمي غيث. غيث، غيث نحن اليوم من شركة سيني مزيكا عاملين تحدي، فأنت بتحب تشارك معنا بهذا التحدي؟ والله إذا ما كان صعب بفوق. هو تحدي أكل. كيفك أنت والأكل؟ تمام عادي يعني. تمام، ما بتحب كرشك يعني كثير؟ لا هلا مو كل هالقد يعني. تمام رواق. ايه طيب عادي. طيب طيب شيء حلو. برافو. طيب انت ورفيقك قاعدين ما لسه ما طلبتوا شيء كانه؟ لا لسه هلا من جديد اجي. تمام. طيب هلا اول تحدي معنا لليوم انت بدنا نتحداك تشرب مشروبين، تمام؟ تمام. اذا خلصتهم بالوقت المحدد فانت بتربح معنا جائزة. تمام. okay؟ شباب اعطونا الاغراض. شكرا. هي فنجان القهوة لحضرتك، تفضل. سلام. وكمان كاسة الكوكتيل هي كثير ظريفة، هي كمان من عنا خاصة يعني. طيب بدي منك ب 30 ثانية تخلص هدول الغرضين يلي هي قهوة، تمام، ومع مفاجأة، وهون مي مع مفاجأة. ايوه جاهز؟ خلونا نبلش. 30 ثانية، خلونا نبلش بالوقت ويلا تفضل يا غيث. بلشتي؟ بلشنا بالوقت، تفضل. يلا. شو طلع لك؟ شو طلع لك؟ بعدين بقول لك بدها تركيز. طيب يلا. هلا خلصنا القهوة. اوه شو هالغيث هاد؟ غيث والله ما بيهاب شيء. باردة؟ كلياتها ما عليه ما عليه هلا لأنه شوب بدنا إياها باردة. قد يضل معنا ال time يا شباب؟ خالص؟ 10 ثواني يلا. ما عاد حسين كملها. اسا اسا كمان ضل شوي، ضل شوي. خلص ما عاد حسين. ما عاد قلبت معدتك؟ هي كوكتيل مطيب؟ ما بعرف هيك يعني كوكتيل هذا. هات كاتشب ومي. وهون لما أيوة. بتروح تخطب بنت شو بحطوا لك أحيانا؟ ملح. هي okay. طيب غيث انت ربحت معنا الجائزة الأولى مقدمة من سيني مزيكا. شباب بس الجائزة من بعد إذنكم. انت ربحت معنا 300,000 ليرة سورية من سيني مزيكا لحضرتك. هي هي القسيمة، تفضل. هلا بدي أسألك، نحن بدنا نسحب الجائزة منك بحال انك حبيت تكفي معنا التحدي والجولة الثانية. تمام. بتحب تكفي؟ تربح جائزة أكثر. ما بتحب تكفي؟ لا لا لا. يعني خلص انت هون بكفي. اجي بدك تشوفي رفيقي، اذا حابب تكفي تفضل. بنكفي. رفيقك هلا انت بدك تفوته بالمسابقة، لا نحن جايين لعندك. انا شكرا. يعني انت بلشت التحدي بدك تكفي. لا ما بدك تنسحب. أيوة. طيب للاسف غيث كان مو قد التحدي، يعني شرب القهوة مع الملح والكاتشب مع المي وخلص استسلم. فبدي منكم تتابعونا بحلقات جديدة. دائما انا معي انا ماريا من ال uptown مع شركة سيني مزيكا. هلا بدي اقول لكم bye bye.